سلام الله عليكم ورحمة وبركاته لكل الرسامين اللي بيشاهدوني الآن. وقفوا الفيديو وروح اعمل كوباية قهوة كده ولا كوباية شاي، وتعالى شوف فيلم النهاردة واستمتع معايا بهذه اللحظات. عايز أقول لكم علشان ترتاح في الرسم حدد مساحاتك الأول زي ما حددناها بهذه البساطة اللي انتوا شايفينها، وهنبدأ نملى المساحات مساحة بمساحة، ونرجع على كل مساحة نديلها تفاصيلها بشكل سهل ورائع. أولا رسمنا الشجر البعيد بهذا الشكل باللون الرصاصي، وأخدنا من اللون الرصاصي بالفرشاة وادينا ملامح الشجر. والآن ننتقل إلى مساحة المياه الرائعة اللي هتترسم بشكل رائع جدا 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 وبطريقة سهلة. مساحة المياه، الجزئية اللي أنا بدأت بها دي جزئية مظللة تحت الشجر اللي لسه هيترسم. وضعنا الظل بضربات رأسية من فوق لتحت، وادينا انعكاس بألوان مناسبة. وباللون الأبيض هنبدأ ندي اهتزازات المياه اللي داخلة على المساحات الظلية دي. أما المساحات التانية دي هنسيبها مضيئة جدا، فالمياه عندنا في هذا المنظر الجزئية دي مضيئة جدا، هتاخد ضربات عرضية سريعة وهتظهر بشكل رائع، وهتبان أكتر وأكتر لما تكمل العناصر الأخرى اللي احنا حددنا مساحتها. الرسم بيكون سهل جدا لما بتحدد المساحات، وبتخليك مشغول بكل مساحة على حدة تنتهي منها وتروح للتانية وهكذا. ودي كانت أول مساحة بدأنا بها لوحة اليوم. وبعد كده ننتقل للجزئية الخضراء. هذه الجزئية بين الطريق وبين المية جزء أخضر، مساحة خضراء أيضا ملناها باللون المبدئي ولسه هنرجع لها بالتفاصيل. وهنا أيضا مساحات خضراء هكذا. طبعا المساحات الخضراء دي هيكون عليها في شجر لسه هيترسم، فبعض الأماكن مضيئة، شفت خلناها برضو بالإضاءة أخضر فاتح. والأماكن المظللة اللي احنا شايفينها في الظل ادانا لها الأخضر الغامق المظلل. تابع معايا هذه الأشياء، شفت الجزئية دي أخضر فاتح، أما دي أخضر غامق شوية لأن في شجر لسه هنرسمه. وفي الحقيقة الأضواء والظلال اللي احنا شايفينها دي، شفت هنا إضاءة أعلى شوية. الأضواء والظلال دي هي اللي بتدي حياة للرسمة اللي معانا. العبقرية كلها والفن كله في وضع الأضواء والظلال في مكانها، ده اللي بيعمل لفت نظر جدا لأعمالك الفنية. هنا الجزئية دي مظللة أيضا البقعة دي، والظل هيمتد على الطريق ولكن بظل مناسب للطريق إن شاء الله. الجزئية التانية دي البعيدة دي هيكون عليها شجر كتير وهي واخدة ظلال أكتر، وفي بقع ضوئية على الأرض عملنا حسابها زي ما احنا شايفين كده، هنديلها لسه بالأخضر الفاتح المضيء. مساحات حددناها وبنملأها بشكل بسيط وسهل على مهلك واحدة واحدة. وطبعا كل المساحات دي هنرجع لها تاني بالتفاصيل. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم، دعواتي للجميع بالتوفيق والتيسير والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، اللهم آمين. أصدقائي الكرام، لو كانت هناك استفادة من هذا العمل فادعمونا لنستمر في العطاء وينتشر الخير على أيديكم. ادعمونا بإعجاب. بارك الله فيكم وشكرا جزيلا للقلوب الطيبة، القلوب النبيلة.
لاحظوا معايا يا أصدقائي، وإحنا بنملأ المساحات ادينا بعض الأماكن المضيئة والأماكن المظللة. الآن بنملأ مساحة الطريق، أيضا هنضع فيه أماكن مضيئة وأماكن مظللة. بنحدد الأماكن المضيئة زي ما احنا شايفين، الجزئية دي فيها تظليل، وظل الأشجار بيكون فيه بقع ضوئية زي ما احنا شايفين، وامتداد القطعة الخضراء المظللة عملنا امتداد ظلي أيضا على الطريق، ولكن كل جزئية بتاخد ظلها باللون المناسب ليها. وبعض الأماكن هنسيبها مضيئة جدا جدا في الطريق، وده هيظهر بشكل رائع لما نرسم الأشجار. طريق ممتد، وهنا الجزئية دي أضفنا فيها إضاءة وزودنا في الإضاءة الحرارة، اللون الأصفر مع اللون البرتقالي الخفيف. هذه الجزئية متأثرة بإضاءة وأشعة الشمس. هنرسم أوراق الشجر الأول بشكل بعدي، امتداد أوراق الشجر قبل رسم الفروع، لتبدو الفروع كأنها تحت مظلة هذه الأوراق. هتظهر بشكل رائع إن شاء الله بعد قليل. اللون البنفسجي وضعناه وضربنا ضربات متفرقة، وعلى فكرة ما حطيتش لون أبيض في الفرشاة، أنا فقط باخد من الضربات اللي أنا ضربتها وبملأ الفراغات التانية، فظهرت مضيئة كده وكأنك حاطط أبيض. أنا لسه ما حطيتش أبيض، لسه الآن بدأت أحط يعني إيه اللون فاتح شوية في الأطراف هكذا. لكن في البداية وضعت الضربات المتفرقة، وخدت من الضربات دي والألوان اللي أنا رسمتها وهي لسه طرية لم تجف، وبدأت أملأ المساحات التانية، فادت لنا كأنها أغصان زي ما احنا شايفين. الأشجار البعيدة رسمنا سقانها في أشجار قريبة وأشجار أبعد شوية، صفوف للأشجار، والجزئية اللي تحت الشجر كما رأينا مظللة. وكلما اقتربنا كلما كانت الألوان أقوى وظاهرة. بعض الأشجار الأقرب نسبيا، وفي أشجار أقرب وأقرب تاخد الحجم الأكبر شوية والألوان الأقوى شوية. عنصر بعنصر، وكل عنصر بنضع لون ظلي، وبعد كده ناخد منه للأطراف بالإضاءة بهذا الأسلوب وبهذه الطريقة. وأيضا سقان الأشجار البعيدة، وهنا أيضا مجموعة أخرى من النباتات، وفي القريب شجرة أكبر شوية ولكن متدارية في الأشجار البنفسجي اللي لسه هنرسم فروعها بشكل رائع إن شاء الله، ونقترب بالكاميرا من كل التفاصيل المهمة. تحت كل مجموعة شجر بندي ظل على الأرض. كما قلنا الظلال والأضواء دي هي الحياة بالنسبة للوحة. لوحة بدون ظل وضوء ما فيهاش حياة بالمرة، وما بتكونش ملفتة إطلاقا. هنا بعض الأماكن المظللة بنزودها ظل شوية تحت الأشجار. الجزئية دي هيطلع فيها شجرة قريبة جدا
هتكون أكبر شجرة، هيظهر جذعها بشكل، يعني جزء صغير كده اللي هيظهر منها. جسور الظل بين الأشياء وبعضها بيحدث التباين. وهنا وضعنا بعض التفاصيل ولسه هنرجع تاني بتفاصيل. دي الشجرة اللي رسمنا أوراقها، مش البنفسجي. دي الشجرة دي تابع الأوراق البنفسجي، أقرب شوية من الشجرة التانية، فروعها وامتداد الفروع. وهتكون في شجرة تانية أقرب هتترسم بحجم كبير شوية. تابعوا معايا. دي الفروع اللي رسمنا أوراقها باللون البنفسجي في البداية. نرسم البعيد الأول، بننتهي من البعيد وبنقترب واحدة واحدة، وبنبني المنظر اللي معانا مرحلة بعد مرحلة. هنا شجرة في الحتة الأرضية الممتدة في المية دي هكذا، ونرسم فرعها أيضا. أما الأضواء واللون الأخضر الفاتح هنضع عليها باللون الأخضر الفاتح ونظهر أغصانها، ولكن بنتركها تجف شوية حتى لا تندمج الألوان في بعضها، ويكون في يعني بنتحكم في الألوان بشكل أكبر طبعا لما الألوان بتجف شوية. الأطراف بشكل مبدئي طبعا ما وضعناش لسه أضواء على الأطراف، ولكن دي أضواء خفيفة مبدئية، لأن مش هنعرف نزود الأضواء عن كده طالما الألوان لم تجف. نتركها شوية وهنرجع لها تاني إن شاء الله بعد لحظات. الظلال على الأرض باللون الأخضر، على المساحة الخضراء باللون الأخضر، وعلى مساحة الطريق بلون مناسب للطريق، والأضواء أيضا على الطريق مناسبة للطريق. شفت الجذوع وكيفية وضع الإضاءة عليها، إضاءة مناسبة سريعة بينت الفروع والجذوع رغم أنها بعيدة. طبعا أشجار وراء أشجار، حديقة وممشى رائع على النهر، والإطلالة من بين الأشجار كده لها سحر خاص وطاقة إيجابية عالية جدا. نرسم طبعا احنا بندي ظلال تحت الشجر وأضواء، وطبعا ظلال وأضواء من جنس اللون. اهتم جدا بهذه المسألة، بتحط أضواء وظلال لازم من جنس اللون اللي بتظلل عليه واللي بتضيء عليه. على الطريق بألوان الطريق، على المساحات الخضراء أيضا بدرجات الأخضر. والاهتمام بأماكن الضوء والظل لازم يكون كبير. دي تفاصيل وملامح مهمة جدا. بدأنا ندي بعض الأضواء على الكتل النباتية. بننتهي من البعيد ده تماما لأن هنبدأ نرسم الأشجار القريبة بعد ذلك.
هنا هنبدأ شجرة أقرب شوية، هتكون بحجم كبير، أكبر من البعيد بشوية، أكبر من الشجرة البعيدة التانية، وفروعها طبعا زهرة هي الأعلى. وشوف تكسبة الفروع وكيفية ضربات الفرشاة للفروع، فلسفة مهمة جدا لازم تكون واخد بالك منها، إن الفروع بتبدأ تخينة وبتكون رفيعة كل ما طلعنا للأعلى. وهنا الإضاءة سيبنا ما اديناش المساحة كلها باللون البني الداكن أو الأسمر اللي رسمنا بيه الجذع، ولكن سيبنا مكان الإضاءة وضعناها على لون نظيف، ودمجنا الضوء في الظل زي ما احنا شايفين، فيظهر معاك بشكل رائع. ونفس الكلام في الشجرة الكبيرة دي، بندي الجزئية المظللة والفروع. شفت الفروع كل ما طلعنا للأعلى كل ما كان الفرع أرفع وأدق، وخروج الفروع من بعضها بهذه العشوائية تأمل. فالتعليم هنا من خلال النظر، يعني الفروع ما بتطلعش بشكل منتظم ولكن منكسرة بهذا الشكل، وآدي الأضواء أيضا وضعناها بهذا الشكل السريع. طبعا رسمنا الفروع، نبدأ نرسم بعض الأوراق القريبة اللي هي مغطية بعض الأجزاء من الفروع هكذا، لتبدو الفروع وكأنها يعني داخلة بين الأغصان وبعضها بشكل واقعي ومقبول، وتكون هناك مصداقية للرائي والناظر. وبعض الأضواء أيضا على الأوراق بعد ما وضعنا الظل هكذا. طبعا المساحات اللي تحت، المساحات الخضراء اللي تحت دي ومساحات المنظر لسه هنضع عليها بالتفاصيل، هنرجع لها بالتفاصيل. هنا دي ايه اللي على الأرض ده؟ دي بعض الأوراق المتساقطة على حافتي الطريق، بندي لون الظل وهندي عليها لسه باللون الفاتح بهذا الشكل. وطبعا الأوراق دي شيء والطريق شيء تاني، وكما تعودنا أننا نضع جسور ظل بين الأشياء وبعضها ليحدث التجسيم. لسه هندي جسور ظل، تابع معايا، اللي هي تعتبر أعلى ظل، ولسه هندي جسور ضوء اللي هي في الأطراف اللي هي تعتبر أعلى ضوء. ولكن الظلال يعني مناسبة للعنصر اللي انت بترسمه. بنرسم أوراق متساقطة بشكل عشوائي، فكذلك هذه الجسور توضع بشكل عشوائي. وأيضا الأضواء اللي هتتحط واللي هتترسم على هذه الأوراق، ده بعض الأجزاء المضيئة على الطريق بين الأوراق وبعضها. الجزئية اللي في الشمس ما فيهاش ظلال بنزود إضاءتها أكتر. الآن الألوان بدأت تقبل بعضها، لما بتترك المساحة تجف الألوان بتقبل بعضها. لو وضعنا الأضواء دي والألوان لم تجف، الألوان بتندمج في بعضها ولا تتحكم أبدا في وضع ضوءك وظلك كما ينبغي. ولذلك احنا بندي ألوان مبدئية ونسيب العنصر يجف ونرجع له تاني بالتفاصيل، وتفاصيل يعني ضوء وظل كما نقول دائما. وأيضا الضوء والظل
من جنس اللون اللي انت بتضيء عليه أو بتظلل عليه. الأوراق باللون الفاتح شوية الأبيض بدأنا ندي التباين بين الأوراق وبعضها وألسنة الأوراق العشوائية اللي على الأرض دي، حتى على الشجرة اللي يم الشجرة، حتى على المساحة الخضراء. وهنا الجزئية الخضراء رجعنا ندي لها تفاصيل تاني، ضوء وظل، تفاصيل يعني ضوء وظل. الجزئية دي في الإضاءة لو تلاحظ على الطريق فادنا لها إضاءة أيضا، الأخضر خد إضاءة في الجزئية المضيئة. أما في الجزئية اللي في الظل دي الأخضر إيه؟ الأخضر فيه البرودة شوية، مفهوش الأصفر. نفس الكلام في الجزئية دي. الجزئية المظللة زي ما هي، والجزئية المضيئة بنزودها إضاءة أكتر. دي التفاصيل ودي الملامح. بنرجع للمساحات اللي معانا وبندي ملامحها بهذا الشكل. وحتى الشجر بدأنا ندي الأخضر بتاعه بيقبل معانا، الألوان جفت والآن بندي إضاءة فتظهر معانا إزاي بضربات سهلة دون أن تندمج الألوان. ودي كانت اللمسات النهائية لرحلة اليوم. يا رب نكون استمتعنا واستفدنا في هذه اللحظات. أصدقائي الكرام، بارك الله فيكم. ما تنسوش الإعجاب، وضع الإعجاب دعما لهذا المجهود. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل اللقاء بكم ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.